السلام عليكم. المهم خوت، اليوم غادي نعطي واحد التجربة. الناس ديال التجارة كيسولوا على حساب دي ايرير، هو illimité نجمه 6، هذيك نجمه 6 ديال اورونج ولا ديال انوي، كيبغي يديرها مول الحانوت ولا المهم شي واحد عنده التجارة كيبغي يديرها، ولكن ما عندوش المعلومة كيفاش كيديروا ليها وكيفاش كيعمرها وكيفاش باش يصيفط الناس وكيفاش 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 وكيفاش. مول الحانوت، مول الحانوت. المهم هادشي الناس ديال التجاره، شي واحد بغى يدير هذاك الشيء، ال client ديالو يتعامل مع ال client ديالو راه ساهله. بحالي انا دابا راه عندي ديال انوي، هادي la carte فيها دي ايرير انوي، وكاين عندي اورونج كنبيعها بالتعبئه حيت هي فيها 30 درهم كيدخلها مولا، ولكن بحال انوي ما فيهاش عاود اصلا جوال ما كايناش فيها انوي واورونج، هذيك 30 درهم ديال الشهر وانت مكونيكتي، هذيك راه مزيانه ملي كتخص هذيك ولا واحد روينه كحل، هذيك نجمه 6 والله العظيم الا كديباني واحد الشعبية. المهم اخويا، الا بغيتي حتى انت كيدخل عندك ال client كتقول زعما ما عندكش الفكرة على هذاك الشيء، يمكن هذا الفيديو، يمكن هذا الشيء اللي عندي انا يمكن تستافد مني. المهم اول حاجة كيخصك واحد التليفون يكون كازيو ولا جديد ولا المهم هذاك الشيء ما كيهمش، حيت كتدخل فيه كدير فيه غير la carte وصافي. اصلا انا عندي انوي، دخلت فيه انوي كيهز واحد la carte، وانت الا بغيت ديرهم بجوج دير اورونج ودير انوي. المهم اول حاجة انا مشيت عند l'agence ديال انوي، كتشري عليهم كتقول لهم بان انا خصني واحد ديرير ديال باش نبقى نصيفط للناس، نصيفط هذاك التعبئات للناس. المهم هما عارفين، غير تقول له ديرير كيعطيك واحد la carte كيعطيك واحد contrat. المهم كديرهم معاهم تما، كتشريها هذيك la carte ب 50 درهم، كتشريها ب 50 درهم صافي، كتجي كتركبها في التليفون ديالك وانت والاستطاعة ديالك اللي غادي تعمر فيها التعبئه شحال ما بغيتي، 50 درهم، 100 درهم، 500 درهم، 5000 درهم، فيها مهم فيها تعبئات على انت والجيب ديالك. صافي كتعمر فيها وكيدخل عندك ال client، كتصيفط له هذيك 30 درهم ديال نجمه 6 مثلا. الا بغيت كتصيفطها هي باش كتعمرها كدير النمرة باش كتعمر هي كدير 139، كدير 139، هاي صافي كدير 139، كتصوني. منين كتصوني كتهضر معاك، كتقول لك دير على النمرة 1، كتكليكي على 1 وكتقول لك صيفط دخل النمر، صافي كتبقى كتدخل النوامر وكدير dièse. صافي منين غادي دير dièse صافي هذيك التعبئه راها دخلات. شوف دخلتي فيها 100 درهم راه دخلات، دخلتي فيها 500 درهم راه دخلات. المهم كتدخل ب 139 باش كتدخل. صافي منين كتدخلها، منين كيجي عندك المواطن كيقول لك صيفط لي 30 درهم نجمه 6، وتبع معايا خويا حتى انا النهار الاول ملي كنت درتها انا كتبتها في الورقة، حتى انت خصك تكتبها في الورقة باش غادي تبقى توالف مع هذاك الشيء. راه هذا الشيء واخا كيجي النهار الاول كتقول له، ولكن عادي كتبها غير في الورقة وتبقى. اول حاجة كدير نجمه، كدير والله الا التليفون طفى خصو la charge، ودابا هذا غادي يضيعني انا الفيديو كامل، التليفون خوات له la charge، انا غادي نوقف الفيديو. المهم نكمل لكم هكا خوتي نفهمكم. لا مشكل، لا مشكل ولا كاين، واخا طفى عليا خصو la charge نكمل لكم. كدير نجمه 139 نجمه نجمه 139 نجمه، وكدير هذيك النمرة اللي كيقول لك هذاك ال client اللي بغيت تصيفط ليه، كدير مثلا 0 6 37 24 58 90 مثلا، درتي النمرة. ومول النمرة شنو كدير؟ كدير عاود نجمه وكدير 30 درهم وكدير نجمه وكدير 6 وكدير dièse وكتكليكي على OK. فهمتوني؟ نعاود لها واحد المرة باش غادي تستافدوا مزيان. كدير نجمه 139 نجمه، كديروا هذيك النمرة اللي ديال هذاك مول ال client ديالك. المهم كدير 06 كذا كذا كذا. ملي كدير هذيك النمرة كدير نجمه، كدير 30 درهم، كدير الفلوس مش باش غادي تصيفط. راه كاين فيه كتصيفط 30 درهم، اللي بغى 5 دراهم، اللي بغى 10 دراهم. المهم هذاك الشيء ما كثرش عليكم باش ما غاديش تجيكم الدوخه. المهم كديروا النمره، كديروا النجمة 30 درهم، كديروا النجمة 6، كديروا كتقفلوها بالاخر كاع بال dièse وكديروا OK، كتصيفطوا هذيك 30 درهم ال client ديالك. فهمتونا خوتي؟ انت خويا عندك شي حانوت، كتفكر كيفاش غادي دير هاد illimité للناس باش غادي تتعامل معاهم. شري واحد التليفون، سير عند l'agence ديال انوي، شري عليهم هذيك la carte DIRR ب 50 درهم، كيعطيوك واحد contrat، صافي هو هذاك. كتجي كديرها في التليفون ديالك، كدوز على المكتبه، كتشري التعبئات، شري 500 درهم ولا 100 درهم ولا 200 درهم ولا 300 درهم، راه كتباع ب 100 درهمات. مهم 100 درهم ولا 500. مهم صافي كتجي كدير 139، كتدخل، نعم، كيقول لك نمره واحد. المهم كتبع معاهم، كتكليكي على الواحد وكتدخل هذوك النوامر اللي كاين في هذيك la carte وكتقفلها بال dièse. كتقول لك تمت بنجاح التعبئه. صافي راه دابا التليفون راه سرجيتيه. الا بغيتي تصيفط لل client ديالك راه قلت لك شنو غادي دير. المهم ما بغيتش نعاود الهضرة من جديد. شي واحد ما فاهمش باغي يدير هذا الشيء يدخل عندي الواتساب، راه عندي النمرة ديالي تما، يدخل بقى يستشر معايا وغادي ولا كتبها في الورقة كامل. اي حاجه، ملي كدير هذاك النجمة 139 نجمه، كدير النمره، خصك ضروري منين دير النجمة خصك دير الفلوس، عاد غادي دير نجمه 6 ولا نجمه 2 ولا نجمه 3. المهم اي حاجة بغيت ديرها ديرها. المهم هذه المعلومة نشرتها معكم نتوما كناس ديال التجارة باش غادي تستافدوا. صافي هادشي اللي كاين، ما فيها والو. انت درتي illimité بقات كتصيفطها للناس، ما خاسر والو. المهم ما غاديش نكثر عليكم، وقيلا السلام عليكم الله.